لما يكون في ايدك حاجه وفجاه ضاعت منك او اتاخدت منك ايا كان، اوعى تقول ده انا كنت عملت 1 2 3 ما كانش هيحصل كل ده، دول هم السبب، دول هم اللي عملوه دوت هو اللي وصلني للي انا فيه. ما ينفعش تقول اي حاجه من الحاجات دي لسبب ان كل ده تدابير ربنا سبحانه وتعالى. ثانيا وده مهمه زي اولا بالظبط، ان كل تفصيله حصلت دي اسباب ربنا اللي مسبب الاسباب دي كلها، عشان الحاجه دي مش بتاعتك. اي نعم ساعتها تحس بقهره وحرقه قلب، بس والصوره بتبقى كلها سواد مع الوقت. حتى لو مر سنين الصوره السواد ديت بتبقى البكسله بتاعتها في الاول شديده، بعد كده البكسله بتضعف حبه حبه لغايه اما تبقى واضحه جدا الصوره قدامك وكل تفاصيلها والوانها زاهيه جدا. ساعتها بتقدر تقرا التفاصيل وانت فاهم، ساعتها بتقول الحمد لله ان كل اللي حصل ده حصل عشان الحاجه دي لو كانت كملت معايا ما كانش هيبقى فيه خير ابدا في حياتي. وبس كده، سلام.